كوكو لا فامي، صباح الخير عليكم، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا لاباس نتوما كتشوفوا هاد لا فيديو ديالي. دونك اليوم لا فيديو بلا ما نطولوا بزاف في الهضره، حيت اصلا تقدر تكون طويله. غادي تكونوا قريتوا من العنوان على ايش الموضوع تاع لا فيديو. دونك اول حاجه، الا كنتو جداد ما تنساوش انكم ديروا ابوني، اشتراك او لا سبسكرايب في ديك لاباغ الكبيره الحمراء، فعلوا واحد الجرس حداها باش يوصلكم الجديد ديالي وقت ما نزلت شي فيديو. سيفي موا سوغ انستغرام اي سناب شات. دونك بارطاجي لا فيديو مع صحابكم اللي حسيتوا بهم غادي يربحوا في القرعات الامريكان او لا اللي كيوجدوا باش يجيو لهنايا هكا ياخذوا دي كونساي وصافي. وبلا ما نطولوا في الهضره ويلا نبداو لا فيديو. دونك كيف ما قلت لكم القرعات الامريكان ما بقى ليها فريمون والو، يخرجوا لي ريزولطا. الله يسر لاي واحد زعما بغاها من قلبه، الله يعطي لاي واحد على قد نيتو. الله يسر لكم كاملين. وإلا ما ربحتوش هذا العام ماشي مشكل، سي با لا فان دو موند، تقدروا تدفعوا العام الجاي والعام اللي موراه. وإلا ما بغاتكمش الميريكان راه ما بغاتكمش، تقدروا ديروا شي حاجه اخرى، يعني ما غاديش توقف في حياتكم غير عليها. هادشي اللي بغيت نقول لكم. بمناسبه ان القرعات الامريكان زعما قربوا يخرجوا لها لا ريزولطا ديالها، قلت علاش لا ما نعطيكمش دي كونساي اللي يقدروا يعاونوكم واللي تقدروا تستافدوا منهم فاش تخرج لكم القرعه. زعما كنهضر على الناس اللي غادي ينجحوا ان شاء الله. دونك اول حاجه غادي نقولها لكم هي الدي اس. زعما اول نصيحه غادي نعطيها لكم، حاولوا تعمروه في اقرب وقت. لما فاش تخرج لكم قرعه الامريكان شوفوا اقرب وقت تقدروا تعمروا فيه الدي اس. شوفوا شي جمعيه كتكلف بهذا الشيء، اولا تقدروا تمشيو لعند شي سيبر اللي كيفهم في هذا الشيء وتقولوا له واش تقدر تعمر لينا الدي اس، وهو غادي يعاونكم وغادي يعمروا لكم. دونك علاش قلت لكم حاولوا تعمروه بكري؟ حيت كيف قلت لكم قبل، فاش كتخرج لكم القرعات الامريكان كيكون عندكم واحد النمبر ديالكم اللي هو سميتو الكيس نمبر. داك الكيز نمبر ديالكم مثلا الا وصلوا ليه هذا الشهر، مثلا الكيز نمبر ديالكم هو 20000 وهذا الشهر وصلوا ل 20000. الميساج كيوصلكم دغيا الا كنتو عمرتو الدي اس بكري، ولا ما كنتوش عمرتو الدي اس بكري كيتعطل عليكم الميساج القنصليه، حيتاش ما كطلعوش لهم دغيا، كيقولوا راه ما عمروش الدي اس بكري. داكشي علاش قلت لكم حاولوا تعمروه في اقرب وقت. النصيحه الثانيه اللي غادي نعطيكم وانتم كتعمروا الدي اس، حاولوا انكم تكونوا متاكدين 100% من لي زانفورماسيون ديالكم. علاش؟ حيت مثلا عمرتوا الدي اس في شهر 5، في الاخر ديال شهر 5، مع الوقيته تفكرتوا انكم غلطتوا في شي حاجه ومشيتوا مثلا تبدلوها، قولوا شهر 6 شهر 7 عاودوا حليتوا الدي اس ديالكم وجيتوا تبدلوا فيه ديك الحاجه، مثلا بدلتوها في شهر 7 كتوليو كتعتبروا بحال الدي اس ما عمرتوه حتى لشهر 7. دونك هادشي اللي بغيت نقول لكم. هادشي علاش حاولوا انكم تاكدوا من المعلومات ديالكم 100%. النصيحه الثالثه اللي غادي نعطيكم واللي غادي نصحح بها واحد المعلومه قلتها في واحد لا فيديو اللي قبل، هو انه الجرين كارد انا قلت واقيلا ما مهماش، ما بقيتش عاقله بالضبط، ولكن اللي بغيت نقول لكم راه ماشي ما مهماش. الجرين كارد مهمه. علاش؟ حيت كاينين شي خدامين اللي كيطلبوا لكم فيهم الجرين كارد، كاينين الخدامين اللي كيقولوا لكم جيبوا السوشيال وجيبوا الجرين كارد. وواقيلا هادشي علاش قلت لكم ما مهماش. انا ما عقلتش الصراحه واش كانوا طلبوها ليا في الخدمه ديالي ولا لا، مي فاش جيت نتفكر واقيلا كانوا داروا لها فوتوكوبي في الخدمه وبقات عندهم. داكشي قلت في نفس الوقت نصحح هاد المعلومه في هاد لا فيديو هادي. وفي نفس الوقت كانت واحد البنت ولا معرفت واحد الدري، المهم كومونطاو ليا تحت واحد لا فيديو قالوا لي شكون اللي قال لك بلي ضروري خصك تخلص الجرين كارد في المغرب وماشي حتى زعما حتى توصل للميريكان. دونك اللي بغيت نقول لكم والمعلومه اللي بغيت نصحح لكم هو انني انا ما قلت لكمش راه الجرين كارد ضروري ومؤكد وبزمنكم وهذا خصكم تخلصوها من المغرب. دونك انا فاش هضرت لكم على داكشي اللي يقدر ينفعكم، حيت الا جيتو وخلصتوها هنايا تقدروا تخلصوها، تقدروا زعما ما تخلصوها حتى تجيو للمغرب، حتى تجيو زعما الميريكان. اتس اوكي اتس فاين، ولكن هي اصلا كتاخذ واحد الشهر باش توصلكم ولا شهر ونص.
دونك الا خلصتوها حتى جيتو للامريكان يقدر السوشيال يوصلكم على شهر، تقدر الجرين كارد حيتاش مخلصه معطله ما توصلكم حتى تجوز شي شهرين ولا 3 شهور، وتقدروا تلقاو خدمه وديك الخدمه تقول لكم لا حنا محتاجين الجرين كارد ديالكم. دونك هنا كيطرا المشكل. هادشي انا اللي قصدت لكم به، خلصوا الجرين كارد ديالكم وحسن لكم انكم تخلصوها قبل ما زعما قبل ما تدخلوا المغرب، قبل ما تجيو للامريكان حاولوا انكم تخلصوا الجرين كارد ديالكم. حيت هي ما كتطلبش شي حاجه، ما كتطلبش انك تمشي لشي بيرو باش تخلصيها ولا باش تخلصها، نو ما كتطلبش هادشي، عادي كتخلصوها بكارت انترناسيونال. خص تكون عندكم كارطه البنكه انترناسيونال وهكا تقدروا تخلصوها. الا ما عندكمش كارطه البنكه انترناسيونال في هذه الحاله تقدروا تشوفوا شي حد من عائلتكم عنده كارت البنكه انترناسيونال وتعطوه الفلوس وهو يخلصها لكم من عنده. حاجه اخرى بغيت نقولها لكم هي كتعلق بالعنوان ديالي. دونك بزاف منكم وصلوني سوغ انستغرام و سوغ يوتيوب، راني كنقرا كاع لي كومونتير وكنقرا كاع لي ميساج، ولكن جو سوي ديزولي ما نقدرش نجاوب كلشي. وفاش غادي ينزل هاد لا فيديو غادي تلقاوني ديجا حطيت اون ستوري سوغ انستغرام وقلت لكم كو غادي نجاوب على لي ميساج ديالكم كاملين في ستوري انستغرام. ما غاديش نجاوب كل واحد بريفي، ما غادي نجاوب في انستغرام حيتاش عندي بزاف لي ميساج كيتعاودوا وبزاف الاسئله كيتعاودوا. دونك شنو كنت بغيت نقول لكم على جاوني بزاف لي ميساج وبزاف لي كيسيون كيقولوا لي عافاك واش الا نجحنا ما عندنا حتى شي حد في الميريكان واش تقدري تعطينا العنوان ديالك. دونك هاد السؤال كينقسم لجوج الحوايج. اول حاجه الا ما عندك حتى شي حد في الميريكان ولا ما كتعرف حتى شي حد، ولا انا سمعت بلي كاينين دي جروب سوغ فيسبوك كيعاونوا، كاينين الناس اللي كيعاونوا سوغ فيسبوك، كاينين جمعيات عربيين مغاربه كيعاونوك انك تلقى العنوان ولا كيعطوك عنوان من عندهم وهكا الاوراق ديالك كيوصلوا بامان. انا ما متاكداش من هذه القضيه حيت ما درتهاش، ما قلت لكم غير سمعت بلي. دونك قلبوا وحاولوا ديروا لي ريشيرش ديالكم وثقوا في الناس، زعما حتى تعرفوا الناس واش ثقتوا فيهم ولا لا. عاد خذوا العنوان ديالهم حيت هذوك راه الاوراق ديالكم، هذوك هما مستقبلكم في امريكا. تاني حاجه انا ما نقدرش نعطيكم العنوان ديالي لظرف محدد، هو انني انا كنرحل بزاف، انا ما مستقراش واشاك فوا كنرحل. دونك غير هاد لا بيريود وهاد الشهرين راني رحلت تقريبا 4 النوبات. دونك انا براسي ما دايراش العنوان ديالي، انا ما دايراش العنوان ديالي في الاوراق ديالي، ما دايراش عنوان ديالي في الاي دي ديالي، ما دايراش عنوان ديالي في المدرسه، ما دايراش عنوان ديالي زعما فاش دفعت في المدرسه، حتى شي حاجه ما دايره فيها العنوان ديالي. باقي انا دايره العنوان ديال دوك الناس، ديال الناس اللي استقبلوني اول مره الحمد لله، هما اللي باقي كنخدم بالعنوان ديالهم. حيتاش انا ما نقدرش ندير كيف قلت لكم العنوان ديالي حيتاش انا كنتحول بزاف، وما يمكنش مثلا اليوم ندير هذا العنوان ومن بعد فاش نرحل نبدل العنوان ونبقى نقلب فين نبدل العنوان. دونك سا سيغ غيان. هادشي علاش سمحوا لي بزاف انا ما نقدرش نعطيكم العنوان ديالي، انا شرحت لكم علاش. نصيحه واحده اخرى بغيت نعطيها لكم هما الا كنتو معولين انكم تجيو تقراو في الميريكان دو بريفيرونس، حيتاش انا دابا طراو ليا شي مشاكل كيخصني نجيب شي حاجه من المغرب. دونك دو بريفيرونس فاش ترجموا الباك ديالكم ترجموه جوج النوبات، حيت داك الترجمه وداكشي اللي كديروا كيبقى عندهم في المطار، كياخذوه لكم في المطار. دونك حاولوا ترجموا باش يبقى عندكم الترجمه ديالكم في الباك، حيت انا فاش مشيت دفعت لهم الباك ما كياخذوش لكم الباك الاصلي، الباك الاصلي ديالكم كيبقى عندكم. غير فاش مشيت للمدرسه وعطيتهم الباك قالوا لي خصك ترجميه، دونك جيت عاوتاني حتى لهنا وترجمته وبزاف د الحوايج. وجيبوا معكم غولفي د نوت ديالكم، جيبوا معكم غولفي د نوت فيه 5 6 الباك والريجيونال والناسيونال والدوره العاديه، الدوره الاولى والدوره الثانيه ديال 5 و 6 والباك. دونك جيبوه معكم. حاولوا الا قدرات المدرسه ديالكم تعطيهم لكم بلونغلي، سينو الا ما عطاتهمش لكم بلونغلي حاولوا تجيبوهم غير بالفرنسي وما يكونوش فوتوكوبي، يكونوا فيهم طبعة النيابه ومسينيهم المدير، هكا كيكونوا اوفيسياليزي. وفاش تبغيو تدفعوا المدرسه ما تلقاوش مشكل. انا ما جبتهمش معايا وكنتسناهم دابا يصيفطوهم ليا من المغرب. حاجه واحده اخرى بغيت نقولها لكم، فاش تخرج لكم القرعات الامريكان ويكونوا باقي ما وصلوش النمبر ديالكم وباقي ما وصلوش الكيس نمبر ديالكم، ما تزربوش وتمشيو للطبيب، ما تزربوش وتمشيو لعند الطبيب. علاش؟ حيتاش كيف قلت لكم
لو ديلي ديال الفيزا كيعطيكم فيه 6 شهور، وديك 6 شهور كتبدا كتحسب لكم من الشهر اللي مشيتو فيه للطبيب. دونك نتوما الا زربتو والقنصليه باقي ما عيطات لكمش، باقي ما صيفطات لكمش ميساج امتى عندكم الانترفيو، ومشيتو زربتو مشيتو للطبيب، مثلا مشيتو للطبيب في شهر 2، راه من ديك لا بيريود غادي تبدا كتحسب لكم 6 شهور ديالكم الفيزا. يقدر القنصليه تعيط لكم معطلين ودوزو كاع لونتروتيان وتخرج لكم الفيزا، وتكون الفيزا ديجا كيف كنقولوا تحركات زعما اكسبيرات، دونك ما بقاش عندكم كيفاش ديروا، ما يمكن لكمش تعاودوا تجددوها. دونك تسناو حتى يوصلكم الميساج ديال القنصليه ويقولوا لكم راه هاد لا دات هادي عندكم فيها لونتروتيان. ديك الساعات قبل بشهر سيرو، مثلا الا صيفطات لكم عندكم لونتروتيان في شهر 7، شهر 6 نتوما خذوا رونديفو ديالكم وسيروا عند الطبيب ودوزوا عند الطبيب وصافي. وهكا غادي تكون مثلا القنصليه عندكم في شهر 7 ودوزوا لونتروتيان في شهر 7، وتقدر تخرج لكم في الاخر شهر 7 ولا مورا 15 يوم. المهم يكون مازال عندكم لقيته بزاف وتابعكم وزعما ما مزيرينش بلقيته، وخصكم دغيا تدركوا اوراقكم باش تقدروا تمشيو. حاجه واحده اخرى حتى هي وصلتني سوغ انستغرام ولا ما عرفت سوغ جيميل. دوكو قالوا لي كو هاد العام، ما عرفتش هاد القرعه الامريكان هاد العام ماشي اللي يلاه غيخرجوا لي الريزولطات ديالهم، قالوا لهم كوم كوا تبداو تسكانوا لينا الاوراق وتصيفطوا لينا اوراقكم مسكانين. دونك كنتمنى انكم ما تسولونيش هذا السؤال حيتاش ما نقدرش نجاوبكم عليه، و حيتاش ما عرفتش، حيتاش انا ما دوزتش هاد لا بروسيدور، لاش انا اوراقي ديتهم بديال القنصليه، ما قالوا لي لا سكاني لينا لا صيفط لينا الاوراق لا حتى شي حاجه. دونك بزاف سولوني وصراحه ما عرفتش باش نجاوبهم، حيتاش انا ما درتش هاد لا بروسيدور كاع، انايا ما درتش من هاد لي زيتاب ديال نسكان الاوراق ونصيفطهم، وهذا ما درتهاش. كان نصيحه واحده اخرى، مورا ما تدوزوا الانترفيو ديال القنصليه، حاولوا انكم فاش تخرجوا من القنصليه تمشيو ديريكتومون تعمروا السيت في ارامكس. و ارامكس كيف ما كنت شرحت لكم هي الانترميديير اللي كتعيط لكم، اللي القنصليه فاش كتطبع لكم الفيزا ديالكم كتصيفطها لارامكس، وارامكس كتعيط لكم كوم كوا اجيو خذوا الباسبور ديالكم راه مطبوعه فيه الفيزا. دونك حاولوا انكم تمشيو دغيا وتعمروا في ارامكس، وفي نفس الوقت راه كيقولوا لكم اختاروا شنو بغيتوا، واش بغيتوا فاش تعيط لكم ارامكس تمشيو تجيبوا باسبور ديالكم من ارامكس ديال الرباط ولا ارامكس ديال كازا. دونك يكون عندكم جوج الاختيارات، وفاش تاخذوا الباسبور ديالكم وحلوا شوفوا الفيزا وقلبوها مزيان، يعني فيريفيو كلشي، فيريفيو لا دات نيسونس، فيريفيو سميتكم، فيريفيو كنيتكم، فريمون فيريفيو اي حاجه، ردوا البال لكلشي وقراو واش لي زانفورماسيون ديالكم كاملين صحاح عاد باش تخرجوا من تماك. جو بونس كو هادشي اللي بغيت نقول لكم. الا بغيتو مازال تعرفوا شي حاجه وبغيتو اون دوزيام بارتي، ما تنساوش انكم تقولوا لي في لا باغ دي كومونتير، خليو لي دي جيم دي كومونتير باش نعرف كو هاد لي جونغ ديال لي فيديو كيهمكم وكي انتريسيكم اكثر من لي زوطخ فيديو. دونك نيزيتي با دو مي سويفر سور انستغرام اي سناب شات. انستغرام راه غادي نبدا نجاوب على لي ميساج ديالكم ستوري، وغادي نجاوب على حيتاش بزاف الاسئله كيجوني بخصوص القرعه، غادي نبدا نجاوب عليهم غادي نبدا نجاوب عليهم ستوري سور انستغرام. دونك هادشي اللي بغيت نقول لكم. ديروا ابوني الا كنتو ما دايرينش ابوني، ديروا ابوني في داك البوطون الكبير الاحمر اللي فيه اشتراك سبسكرايب او لا ابوني، فعلوا الجرس باش وقت ما نزلت شي فيديو يوصلكم. هادشي اللي بغيت نقول لكم. داتسي وصلنا لافان ديال لا فيديو. تهلاو فراسكم بزاف، والله يسر لكم، والله يسر اي واحد، و رونديفو ان شاء الله لا بروشين فيديو. وصافي هادشي اللي بغيت نقول لكم. غرو بيزو، باي باي.